المغرب يحتضن مناورات الرعد الغامض بمشاركة أمريكا وألمانيا والمملكة المتحدة وسط توجس جيران المملكة والبوليزاريو من تنامي القدرات العسكرية ووصول القوات المسلحة الملكية إلى أعلى درجات الجاهزية. مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عرب شو. تستعد المملكة المغربية لاستضافة مناورات الرعد الغامض 24 بشكل مشترك مع ألمانيا في الفترة ما بين 5 و16 من شهرنا الجاري. وستعرف هذه المناورات العسكرية مشاركة ما يقارب من 300 جندي من الولايات المتحدة الأمريكية من مختلف الفروع العسكرية، بالإضافة إلى القوات المسلحة المغربية وقوات النخبة للمملكة المتحدة وألمانيا، حسب ما أفاد به بيان القيادة العسكرية الأمريكية في إفريقيا وأوروبا. وحسب مصادر غير رسمية جزائرية فإن توقيت هذه المناورة العسكرية يراد منه إرسال رسالة إلى جبهة البوليزاريو التي تتوعد بالرد على اعتراف فرنسا بمغربية الصحراء عبر القيام بهجمات مسلحة في جنوب المملكة المغربية. وبناء عليه، ما هي أهم البرامج المخطط تنفيذها والتدرب عليها في هذه المناورة العسكرية المشتركة؟ وهل بالفعل يمكن لجبهة البوليزاريو تنفيذ هجمات في العمق المغربي؟ وما هي تأثيرات هذه المناورة العسكرية على وضع المملكة المغربية في الساحة الدولية؟ كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الانترو. أنا حمدي القروي، برنامجكم عرب شو. أود أن ألفت انتباهكم أعزائي المشاهدين إلى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد. ولديكم قناتنا الجديدة عرب شو بلاس لكل المهتمين بالأخبار العالمية. ألقوا عليها نظرة، أكيد ستغيرون وجهة نظركم حول هذا العالم. ونعود لموضوع حلقتنا، حيث نقل بيان للقيادة العسكرية الأمريكية في إفريقيا وأوروبا أن العقيد الأمريكي باتريك موفيت قائد فرقة العمل متعددة المجالات الثانية أكد على أن هذه التدريبات التي ستجرى في بيئة مشتركة تركز على تمكين القوات المشتركة من حرية العمل في مسرح عمليات القيادات الأوروبية الأمريكية، مسجلا أن قوة بلاده تواصل هذا العام تعزيز قابلية التشغيل البيني مع قوات الحلفاء والشركاء تحت هياكل القيادة المنتشرة عبر أكثر من 3000 كيلومتر من ألمانيا إلى شمال المحيط الأطلسي وإلى المغرب بوصفه حلقة وصل. بلغة أخرى، أمريكا تنظر إلى المغرب بوصفها المفتاح لكل جنوب أوروبا وجنوب المحيط الأطلسي. ولو تتغير توجهات المغرب السياسية نحو روسيا والصين مثلا، فهذا يعني تطويق دول الناتو جنوبا بريا وبحريا، بالإضافة إلى تواجد روسيا والصين في الشرق، وهذا لو تم سيكون تهديد خطير لأمن أوروبا وأمريكا. بالتالي من مصلحة أمريكا وأوروبا الاثنين طلب رضاء المغرب والتودد له، ليس على سواد عيونه كما نقول في تونس، بل على خطورة موقعه في حال نشوب أي حرب مستقبلية ضد حلف الناتو. وسيتم تنفيذ هذه المناورات التي تروم تحسين القدرات العسكرية للدول المشاركة وتعزيز التعاون والتفاهم والتنسيق فيما بين جيوشها النظامية لمواجهة التحديات المشتركة لأول مرة في المملكة المغربية. فقد احتضنت رومانيا نسخة العام الماضي من هذا التمرين بمشاركة ألمانيا وبولندا، إضافة إلى حضور مراقبين عسكريين من كل من إيطاليا وجمهورية التشيك. ولعلمكم، بعد تلك المناورات خفضت روسيا من حجم هجماتها على أوكرانيا، لأن تلك المناورات كانت بالقرب من الحدود الروسية، وهذا في إطار استيعاب ردة فعل الغربيين على الحرب الروسية
على أوكرانيا، خاصة وأنه تم استعمال عدة أسلحة استراتيجية غربية في تلك المناورات، ولهذا في بعض الأحيان تكون المناورات العسكرية بمثابة رسالة إلى الخصوم المحتملين عبر إظهار الجاهزية للقوات العسكرية واستعمال أسلحة جديدة أو استراتيجية، ويا حبذا لو تكون أسلحة نوعية لم يتم استعمالها في الحروب السابقة، يعني ستكون مفاجأة لتظهر حجم الخطر الذي يمكن أن يحدث للدولة المعتدية أو الجماعة المسلحة التي تخطط للقيام بحرب أو هجمات إرهابية على الدولة التي تقوم بذلك الاستعراض. في هذا الصدد يمكن القول أن احتضان المغرب لمناورات رعد الغامض 24 يأتي في سياق استراتيجي ذي أهمية كبرى على مستويات عدة. فمن منظور استراتيجي سياسي، فإن مشاركة المملكة المغربية في مناورات عسكرية متعددة الأطراف وبقيادة الولايات المتحدة الأمريكية تعزز مكانتها كحليف استراتيجي موثوق به في المنطقة، إذ تعكس مثل هذه التدريبات الثقة التي يوليها الشركاء الغربيون للمغرب، وهو ما يعزز دوره كمحور استراتيجي في شمال أفريقيا وفي البحر الأبيض المتوسط وكذلك في المحيط الأطلسي. كما أن المناورات المشتركة مع الدول الحليفة مثل الولايات المتحدة والمملكة المتحدة وألمانيا تعكس علاقات التعاون الوثيقة بين المغرب وهذه الدول. فهذا النوع من التعاون يساهم في تعزيز العلاقات الدفاعية والأمنية وتطويرها بشكل مستمر، مما يساهم في بناء تحالفات قوية ومستدامة. بالإضافة إلى ذلك، فالمغرب يستفيد أيضا من خلال استضافة هذه المناورات من تبادل الخبرات والمعارف التكنولوجية المتقدمة في مجال الحرب الإلكترونية والدفاع متعدد الأبعاد، وهذا ما يعزز بدوره من قدراته الدفاعية ويتيح له الاطلاع على أحدث التقنيات والممارسات في العمليات العسكرية الحديثة. كما أن مشاركة القوات المسلحة الملكية المغربية في هذه المناورات تهدف إلى تعزيز التعاون العسكري وتنسيق الجهود بين الدول الشريكة، بما يساهم في تعزيز الاستقرار الإقليمي، لأن هذه التدريبات تمثل رسالة قوية إلى الفاعلين الدوليين بأن المغرب يلعب دورا نشطا في الحفاظ على الأمن الإقليمي والدولي، مما يزيد من نفوذه وتأثيره في القضايا الأمنية على الصعيد العالمي. علاوة على ذلك، فإن إقامة هذه المناورات في المغرب لأول مرة يعكس التزام البلاد بالشراكات الاستراتيجية مع الولايات المتحدة الأمريكية وحلفائها، وهذا يعزز من مكانته كحليف استراتيجي يعتمد عليه في المبادرات الأمنية الدولية. كما يتعلق الأمر أيضا بمناسبة توفير فرص لتقييم جاهزية القوات المسلحة المغربية وتطوير استراتيجياتها وتكتيكاتها بما يتماشى مع المعايير الدولية. تأتي هذه المناورات العسكرية بعد قيام الجزائر باتخاذ قرارات فورية مثل سحب الجزائر لسفيرها من باريس، وأخرى في طريقها للتطبيق ردا على اعتراف فرنسا بمغربية الصحراء. كما نوه بعض قيادات جبهة البوليزاريو باتخاذ نهج عسكري لتحقيق دولتهم المزعومة. فلقد عبر المكتب التنفيذي للجبهة عبر بيان عن تقديره لما يقوم به جيش التحرير الشعبي الصحراوي من أعمال بطولية ضد قوات الاحتلال المتخفية خلف جدار الذل والعار حسب قوله. كما حيا جماهير الشعب الصحراوي في الأراضي المحتلة وحثهم على المقاومة والصمود في مواجهة الاحتلال المغربي الغاشم، وبالأخص الأسرى المدنيين والسجناء الصحراويين، وهذا أكيد حسب وجهة نظرهم الغير حقيقية والغير منطقية، خاصة ونحن نعلم أنه دائما البوليزاريو تلوح بالحرب الوهمية في المنطقة للقول للعالم أن القضية لن يتم تصفيتها نهائيا، بينما على أرض الواقع فهم غير قادرون على اجتياز الحدود من مخيمات تندوف نحو الأراضي المغربية الجنوبية، لأنه حرفيا تتعدى حدودك ينتهي وجودك، وهذه الفلسفة العامة للقوات العسكرية الملكية.
ورغم هذا قال إبراهيم غالي في تصريحات صحفية مختلفة إن ميدان الجيش هو أولوية الأولويات ورأس الحرب في معركة الوجود والمصير والكرامة الجدير بكل العناية والاهتمام في جميع المناحي ماديا وبشريا حتى يكون في أعلى مستويات الجاهزية. ورغم تلويح جبهة البوليزاريو بوهم الحرب في محطات سابقة، إلا أنها تبقى مجرد حبر على ورق نظرا لضعف عتادها العسكري الذي يعود إلى تسعينات القرن الماضي، فيما واصلت القوات المسلحة الملكية المغربية تحسين أسطولها الحربي في العقد الأخير عبر عقد عدة صفقات عسكرية مع إسرائيل وأمريكا وتركيا والصين. وتعكس تصريحات مسؤولي جبهة البوليزاريو حول الحرب الوهمية أزمة الخطاب الداخلي لدى أعضائها بعد توالي الانتصارات الدبلوماسية والعسكرية للمملكة المغربية في هذا الملف، الأمر الذي جعل المنتظم الدولي واعيا بالأزمة التي تهدد استمرارية البوليزاريو في هذا الصدد. قال رمضان مسعود رئيس الجمعية الصحراوية للدفاع عن حقوق الإنسان بمدريد أن جبهة البوليزاريو تلوح بهذه الحرب الوهمية منذ 1994 إلى غاية اليوم، لكنها تظل مجرد شعارات زائفة يتم ترويجها إعلاميا قصد استفزاز المجتمع الدولي الذي بات واعيا بحيثيات الملف، كما أن أحداث الكركرات كانت حاسمة في تحديد الطرف القوي في ميدان المعركة، ألا وهو الجيش المغربي الذي نجح بكل سلاسة في تأمين البوابة الحدودية نحو أفريقيا بعد استفزازات جبهة البوليزاريو بالمنطقة العازلة، ما جعل المنتظم الدولي يتعرف على طرفي الصراع ويعرف الطرف الذي يعرقل بشكل عمدي مصلحة الأمة وهذا الشعب، كما أن ساكنة مخيمات تندوف هي ضحية الحروب الوهمية التي تدعيها جبهة البوليزاريو بين الفينة والأخرى لأنها لا تستفيد من الأموال والمساعدات الغذائية الموجهة للمخيمات، مبرزا أن الشباب الصحراوي انتفض بدوره على طريقة تسيير الجبهة بعدما وجد نفسه معزولا من لدن الشيوخ الذين يرغبون في مراكمة المزيد من الثروات. وللأمانة الاعتراف الفرنسي بمغربية الصحراء جاء في ظرفية زمنية معينة، وهي الاحتفال المجيد بالذكرى 25 لتربع الملك محمد السادس القائد الأعلى ورئيس أركان الحرب العامة للقوات المسلحة الملكية على عرش أسلافه الميامين، وهذه إشارة إلى الاستقرار السياسي للمملكة. كما شهدت هذه المناسبة تنظيم القوات المسلحة الملكية عروضا جوية وقفزات استعراضية بالمظلات يومي 30 و 31 يوليوز 2024، ونفذت القيادة العامة للقوات المسلحة الملكية العروض الجوية على طول ساحل المضيق أواخر شهر يوليوز 2024 وعلى مشارف كورنيش مارتيل، وأدتها فرقة المسيرة الخضراء للقوات الجوية، وهذا دليل على الجاهزية العسكرية. وحينما يلتقي الاستقرار السياسي والجاهزية العسكرية نكون أمام ملف تحقيق السيادة الوطنية، ولهذا فرنسا أعلنت عن اعترافها بمغربية الصحراء في هذه الظروف. فلو كان المغرب غير مستقر سياسيا ليس كذلك جاهزا عسكريا لن تعيره أي دولة اهتماما. لهذا نقول فليحفظ الله ملك المغرب وشعبه وجيشه. وبمناسبة الجيش أود أن أترحم على جنديين مغربيين لقوا مصرعهم على الأقل، وأدعو بالشفاء العاجل للجنود الآخرين الذين أصيبوا بجروح متفاوتة الخطورة إثر انقلاب حافلة مسافرين قبل أقل من أسبوع كانت تقل عسكريين على مستوى جماعة سيدي محمد الدليل قيادة السيدات بإقليم شيشاوا. وحسب صفحة القوات المسلحة الملكية على الفيسبوك فقد سخرت القوات المسلحة الملكية إمكانياتها البشرية واللوجستية لإسعاف المصابين، وذلك بالتنسيق مع السلطات المحلية، كما نقلت على وجه السرعة مصابي الحادث إلى المستشفى العسكري بمراكش. وللأمانة
القادة الفرنسيون تابعوا آخر مناورات عسكرية للقوات المسلحة الملكية إلى جانب جيوش عدد من الدول الأوروبية والعربية في الفترة الممتدة من 8 إلى 19 يونيوز الماضي في ورشة العمل الختامية ضمن تمارين ريجيكس 2024 الذي تحتضنه جمهورية مولدوفا ويشرف عليه حلف شمال الأطلسي حسب ما أفاد به بيان لوزارة الدفاع المولدوفية. وتهدف هذه الورشة حسب المقدم فلاديمير كوفالينكو رئيس التدريبات بوزارة الدفاع المولدوفية إلى تدريب الجيوش وفق المعايير الغربية على التخطيط وإدارة الأزمات وتعزيز وتقييم قابلية التشغيل البيني للقوات المشتركة. ويشكل تمرين ريجيكس المدعوم من طرف حلف الناتو والموجه لفائدة الدول الشريكة لهذه الأخيرة فرصة لتبادل الخبرات والتجارب ما بين الجيوش النظامية التي تشارك فيه وتلبيه متطلبات التدريب الخاصة بها. وقد سبق للمغرب أن استضاف نسخة سنة 2022 من هذا التمرين بينما استضافت قطر نسخته الماضية. وهذا التمرين العسكري استنتج منه الفرنسيون أن المغرب لا يمكن العبث معه مثل السابق لأنه بدأ بالفعل في التحول إلى قوة عسكرية منافسة والحكمة أن يتم تصفير المشاكل مع هذا البلد الصاعد. لهذا قامت فرنسا بخطواتها التي شاهدتموها في آخر الأيام وهي الاعتراف بمغربية الصحراء. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. إذا أعجبتكم هذه الحلقة فاشتركوا الآن في القناة وفعلوا زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد، والجديد يأتيكم كل يوم خميس وأحد إن شاء الله على الساعة 5 بعد الزوال بتوقيت الرباط. كان معكم حمدي القروي، برنامجكم عرب شو.